تعتبر الطائرات اليوم من أكثر وسائل النقل الجماعي أماناً في العالم، حيث تنقل بأمان ملايين الركاب كل يوم. لكن كل هذه الراحة لم تتحقق إلا بعد دراسات لا تنتهي لعدد كبير من الحوادث، والتي كانت أكثر شيوعاً في الماضي. وإلى جانب العديد من هذه الكوارث جاءت القصص المذهلة معهم، مما لا شك فيه أن أحد أكثر الأشياء التي لا تصدق هي تلك المرأة التي نجت من انفجار وسقوط من ارتفاع حوالي 10,000 متر. كيف كان ذلك ممكنا؟ أنا محمد راوي إمجيشوف، وإليكم قصة رحلة الخطوط الجوية اليوغوسلافية 367، وكيف دخلت مضيفة طيران كتاب جينيز للسجلات للنجاة من أكبر سقوط حر بدون مظلة. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى ترك إعجابك، اشترك في قناة إمجيشوف، وقم بتفعيل جرس الإنذارات. كان هذا روتينا شائعا بالنسبة لفيسنا فولوفيتش، مضيفة طيران في يوغوسلافيا إيرلاينز، حتى ارتكبت شركة الطيران خطأ تصعيدا. لم تكن تخطط للعمل على الرحلة 367، لكن الشركة أخطأت في اعتبارها موظفا آخر يحمل أيضا اسم فيسنا، ثم انطلقت بعد ذلك على متن الطائرة DC-9 من كوبنهاغن الدنمارك، متجهة إلى بلغراد عاصمة يوغوسلافيا المنقرضة الآن. بدا كل شيء على ما يرام. كان الطقس جيدا، وكانت الطائرة أقلعت بشكل طبيعي من العاصمة الدنماركية بعد حوالي 50 دقيقة. عندما كانت على ارتفاع مناسب حدث انفجار مروع في حجرة الأمتعة في الطائرة DC-9، مما تسبب في انقسام الطائرة إلى قسمين. كانت الطائرة تقل الطاقم و28 راكبا. كانت فيسنا البالغة من العمر 22 عاما الناجية الوحيدة من المأساة. بدأت التحقيقات في الحادث بعد وقت قصير من تحديد موقع الحطام فوق قرية صغيرة في تشيكوسلوفاكيا. لكن الشكوك الرئيسية كانت أنه لم يكن حادثا، بل كان هجوما. بين الستينيات والثمانينيات نفذ القوميون الكروات 128 هجوما إرهابيا ضد أهداف يوغوسلافيا المدنية والعسكرية. اشتبهت السلطات في أن الإرهابيين الكرواتيين المهاجرون هم المسؤولون عن إسقاط الرحلة 367، لكن لم يتم إجراء أي اعتقالات. ولا يزال السبب الحقيقي وراء انفجار DC-9 موضع شك. يقترح بعض الصحفيين والمحققين أن الطائرة تم إسقاطها عن طريق الخطأ من مقاتلة تشيكوسلوفاكيا من طراز ميك، بعد أن تم الخلط بينهما وبين طائرة معادية، على الرغم من أن هذا يتم الرد عليه دائما باعتباره نظرية المؤامرة. أكبر من اللغز حول سبب انتهاء الرحلة 367 بشكل محزن. ولماذا لم يتم العثور على الصندوق الأسود مطلقا؟ إنها الطريقة التي تحدت بها فيسنا الموت بالسقوط من مثل هذا الارتفاع. تم العثور على المرأة من قبل المقيم برونو هونك، الذي سمع صراخها بين الحطام. الزي الرسمي الخاص بها كان مغطى بالدم. هونك كان طبيبا خلال الحرب العالمية الثانية، واستطاع أن يبقيها على قيد الحياة حتى وصل الإنقاذ. فيسنا فقد كسرت جمجمتها وسيقانها وعدة فقرات، وكانت في غيبوبة لمدة 27 يوما وفي المستشفى لمدة 16 شهرا. أصيبت بالشلل المؤقت من الخصر إلى الأسفل، ولكن الأهم النجاة من الموت. ثم واصلت العمل في شركة إيريا للطيران وشغلت منصبا إداريا. والسؤال كيف حدث هذا؟ نجت المضيفة من الانفجار والتحطم لأنها حوصرت بعرب الطعام في مؤخرة الطائرة بعد أن سقطت معها، بينما تم امتصاص الركاب الآخرين بسبب الضغط السريع. تم العثور على ذيل الطائرة على جبل مغطى بالأشجار والأوراق والأغصان الرقيقة والكثير من الثلوج المتساقطة حديثا، والتي خففت كثيرا من السقوط وأنقذت حياة فيسنا. وبالطبع جرعة جيدة من الحظ، الكثير من الحظ. في عام 1985 أكسبت شهرتها سيئة السمعة الرقم القياسي في كتاب جينيز
للناجي الوحيد من أكبر سقوط حر بدون مظلة. قالت إنها لا تتذكر الحادث أو حتى من أنقذها، واستمرت في الطيران كراكبة. في عام 1990 تم طردها من قبل شركة الطيران إيريا لمشاركتها في الاحتجاجات ضد الحكومة، ولكن لم يتم القبض عليها مطلقا في العقدين التاليين. ساعدتها شهرتها في صربيا أن تصبح ناشطة سياسية، وقاتلت ضد القومية خلال 20 سنة. في 23 ديسمبر كانون الأول 2016 عن عمر ينهز 66 عاما، عثر على فيسنا ميتة في منزلها في بلغراد وهي مفلسة وفي حالة صحية سيئة. هل تحب أن تعرف التاريخ الأسطوري للرحلة 367؟ قل لنا في التعليقات. أراكم في الفيديو القادم، وداعا يا رفاق.